وقتها ما كنا كتير نحكي على التليفون، كنا نقعد مع بعضنا أكتر، وأصلاً الفاتورة كانت تطلع بالبلاش. اليوم الاتصالات بدها الليرة ترجع تحكي. مع بطاقة لبناني من بنك عودة، احصل على دقايق حكي ببلاش على الموبايل، وخلي الليرة ترجع تحكي.